بالنسبة لموضوع استجواب وزير الإعلام، يعني أخوي الأستاذ أبو يوسف تكلم كلام جميل جدا، ولكن ما تطرق إلى أساس المشكلة. يعني تتكلم عن هذا هو حق أو ما هو حق. أنا ودي بس أتكلم عن بداية الاستجواب. هو استجواب مستحق، هو أفضل استجواب قدم في هذا الدور، في دور الانعقاد الحالي. يختلف عن الاستجوابات السابقة لأنه لم يتم التسرع في تقديمه. ملف الوحدة الوطنية أعتقد ملف يستحق استجواب. شنو راح يصير في الاستجواب مستقبلا؟ أنا أعتقد أن في بعض المؤشرات السلبية اللي شفناها من الحكومة وعدم التعامل مع المجلس بالشفافية من خلال طلب تأجيل الاستجواب لمدة أسبوعين. المتعارف عليه أن الوزير المستجوب يقوم بإبلاغ الحكومة أني أنا أرغب بتأجيل الاستجواب لمدة أسبوعين حتى يعني تعطوني وقت لمزيد من الرد على الاستجواب. نعم. شفنا وزير الإعلام جاء الاستجواب وهو جاهز، واعتقد ان وزير الاعلام ما كان عنده خبر ان الحكومه مبيته النيه لتاجيل الاستجواب اسبوعين، بدليل انه صرح للصحافه اني انا راح اصعد وراح افند محاور الاستجواب. تفاجأ احمد العبد الله كما تفاجأ الاخرون ان الحكومه تطلب تاجيل الاستجواب لمده اسبوعين بدون علم الوزير المستجوب. انا اخاف ان يكون هناك امور تحدث خلف الكواليس وتحت الطاوله، وربط مواضيع أخرى مثل موضوع الرياضة أو موضوع الغرفة أو موضوع إغلاق مركز وذكر أن تعقد الحكومة صفقات مع بعض النواب. نعم، في المقابل مواقفهم بالضبط لتحديد مواقفهم في استجواب أحمد العبد الله. قضية أن الوزير أخفق، نعم الوزير أخفق، ويمكن أخوي أبو يوسف تكلم أن النواب استجوبوا لأن يريدون وزير مستقل للوزارة هذه، متفرغ. نعم، متفرغ للوزارة. أنا أختلف مع أخوي أبو يوسف في هذه القضية، لأن الشيخ أحمد العبد الله ما كان بمستوى الحدث. يعني هناك كانت فتنة لضرب الوحدة الوطنية في الكويت بدون ذكر اسماء، عفوا، والوزير بدون ذكر اسماء، نعم، والوزير كان يتفرج، بل يعني زاد الطين بلة وقال أن أنا ما عندي سلطة أني أغلق هذه القناة. يعني إذا وزير وبعد يوم طلع الوزير وأغلق هذه القناة، أعتقد هذا الخطأ يستحق الاستجواب. ومثل ما أكدت أن هذا الاستجواب يعتبر من أفضل الاستجوابات، لأن دائما من ينتقد الاستجوابات ينتقد التسرع والشخصانية. هذا الاستجواب ما تقدم به النائب علي الدغباسي إلا بعد اجتماعات متكررة مع بعض النواب والاتفاق على محور واحد ومن ثم تقدير. أنا بس بعلق تعليق بسيط على التكتل الشعبي، ليس دفاعا عن التكتل الشعبي وإن كانوا يستحقون من يدافع عنهم، لأن من وجهة نظر الشخصية هو أفضل تكتل لكن مع العدالة والتنمية. لكن النقطة اللي ذكرتها أن قضية أن قاعد يجيبون واحد مني، هذا الكلام ما ينبغي. يعني هذول كلهم يمثلون الشعب. في المقابل لما نتكلم عن العمل الوطني كلهم من فئة واحدة. يعني احنا نبي الفئة أو نبي التكتل الموجود يمثل جميع شرائح الكويت. العمل الوطني كلهم من فئة واحدة، لا معاهم قبلي ولا معاهم شيعي. أرجع بس على موضوع التأزيم. لا بس معاهم دين، عادل الصرعاوي دين والمجموعة الباقي ليبرال، يعني على نفس الخط. لكن أنا بس على موضوع التأزيم، يعني في الفترة الأخيرة قاعد الناس تتكلم عن التأزيم. هناك تأزيم، نعم هناك تأزيم بس مو من قبل النواب. أنا من وجهة نظر، يعني أنا أتكلم عندي وجهة نظر في قضية التأزيم، أن التأزيم يعني اللي جاب التأزيم في العلاقة بين السلطتين الحكومة عندنا مادة 98، وأنا بس أسوي سرد تاريخي للموضوع. المادة 98 من الدستور على كل وزارة تقديم خطة عملها فور تشكيلها إلى مجلس الأمة. حلو الكلام؟ المادة 100 من الدستور لكل عضو الحق في استجواب رئيس الوزراء أو أي وزير من الوزراء. نعم، زين. الحكومة كان عندها عدم فهم للمادتين الدستوريتين، المادة 98 والمادة 100. في مادة 98 الحكومة ما كانت تقدم خطة عمل في جميع الحكومات السابقة، لذلك كان هناك تأزيم. الحكومة ما كانت يعني تتعامل مع المادة 100 من الدستور اللي هي قضية حق للنائب. كانوا حتى صوروا في الإعلام أن لا يجوز استجواب الوزراء ولا عطلت التنمية. لما الحكومة كان بيدها موضوع حل مشكلة التأزيم قدموا الخطة وتعاملوا بشكل جيد مع المادة 98 من الدستور. صعدوا المنصة وتعاملوا بشكل جيد مع المادة 100 من الدستور. صعد رئيس الوزراء، صعد نائب رئيس مجلس الوزراء، صعد دكتور خالد استجواب. بس أكمل الفقرة تسمح لي صاد.
فبالتالي موضوع التأزيم كان بيد الحكومة. الحكومة هي ما تؤمن بالدستور. لما آمنت في المادتين ذولي انحل التأزيم. الآن انفرج خلينا نقول الاحتقان السياسي لأن الحكومة وعت هذا الشيء. استجواب الداخلية مرتين في أدوار انعقادية. بس تسمح لي أكمل الفكرة بس. لأن الحكومة وعت هذا الشيء انتهى التأزيم عندنا بالكويت. لكن تتكلم عن تأزيم من بعض النواب، نعم أنا أعتبر التكتل الشعبي والعدالة والتنمية من أفضل الكتل في المجلس، لأنهم قاعد يطبقون دورهم كأعضاء، ما هم محامين للحكومة كما يقوم به البعض. في تأزيم من النواب، نعم تبي أسمي أنا ما عندي مشكلة، لأن أو على راسهم عادل الصرعاوي. لما يطلع نائب مثل عادل الصرعاوي يتكلم يقول الدستوريين الجدد، شنو النفس هذا وانت رجل متدين؟ لما يجينا مثلا علي الراشد ويوجه سؤال لوزير الداخلية عن أحد زملائه في المجلس، هل أحد الأعضاء السمو يمتلك جنسية أخرى؟ شنو النفس هذا؟ اللي زاد الطين بلة القلاف طلع عندكم في قناة العدالة، وأنا أستغرب يعني هو رجل يفترض أنه متدين ويفترض أنه عضو سابق وعنده خبرة، وتكلم هذا تأزيم، مو تأزيم بين السلطتين، لا. أقصد أنه عضو سابق ولا زال يعني عضو قديم يعني. هذا العضو ما يسوي يعني تأزيم بين السلطتين، لا يسوي تأزيم بين الشعب. لما يطلع القلاف في إحدى القنوات الفضائية ويقول هذيلي، شوف لاحظ العبارات، هذيلي كان الشيخ سعد يلتفت لهم، الله يرحمه رحمة الله عليه الشيخ سعد، كان الشيخ سعد يلتفت لهم يدنقون ما يحجون، الحين صاروا معارضة. هذيلي لا رأي يعني هو رأي يعني يبقى رأي يعني يخدش الوحدة الوطنية. يقول هذيلي، شوف العبارة هذه بعد أشد من العبارة الأولى، يقول هذيلي اللي يأكلون من خير ابن صباح ويمسحون إيدهم بخيمة ابن صباح ويقولون أنعم الله على ابن. من يقصد ابن؟ إذا كان يمتلك الجرأة خلي يسمي هذيلي، منو هذيلي؟ وابن من يقصد ابن؟ هذا نائب التأزيم. على كل حال لا بس أوضح الفكرة. هذا نائب التأزيم، نائب مثل مسلم البراك قاعد يمارس دوره وفق الدستور، قاعد يستجوب الدستور سمح له، ليش نسميه نائب تأزيم؟ وبالفعل بعد شهر وإذا البلدية تجري تدوير على مدراء البلدية، كان يحطون فلان الفلاني مدير. هذه الحادثة أنا شاهدتها بنفسي. نعم. طبعا أنا مثل ما قلت لك لا أريد أن أسمي فلان وعلان وفلنتان، هذه الحالات ترى متكررة، يعني هذه واحدة من العشرات. أنا ودي بشغلة بس يعني أبو يوسف، إن لما نتكلم خلنا نمتلك الجرأة. أنا سميت بعض النواب اللي انتقدهم، هذول يمثلون الأمة، يعني انتقادنا لهم ترى ما احنا ما قاعدين ننتقد ناس قاعدين في بيوتهم. فاحنا الآن خلنا نمتلك الجرأة ونسمي الأعضاء. لما نقول صاحب الحنجرة وصاحب كذا، صاحب الحنجرة هذا بس بعطيك معلومة بس عنه بسيطة، اللي انت ما تمتلك الجرأة انك تقول اسمه. أول نزول انتخابات له جاب 1600 صوت. انت على كل حال انت لحظه بس بوضح لك شغله، قبل لا تقول لا تمتلك الجرأة. لا يوسف ما يجوز بقول كلمه صغيره، ما يجوز بقول كلمه صغيره. يوسف تعقب، احنا نتكلم عن انت راح تعقب. يوسف احنا نتكلم كل مواطن خفير، وانت كاتب في احدى الجرايد ممكن انك تعري هذا النائب، هذا تصرف مو زين، انا وياك ترى في التصرف مو زين، لكن لما بالهمز واللمس ان صاحب الحنجر عرفنا انه مسلم. ليش؟ لا انت سميته، انا اسميه يعني ونفتخر. عندنا وايد حناجرهم عاليه. لا معروف صاحب وايد عندنا حناجرهم عاليه. قلت واحد من ابناء قبيلته صدقني مسلم ان كان عليه تجاوز ما تخلي لا الصحافه ولا الخصوم، وبعدين مسلم للمعلوميه، مو انا دافع عنه ولا انت تصير ضده ولا انا دافع، انا بس بعطي معلومه يمكن اكثر الكويتيين ما يدرون عن مسلم. المعلومه هذه مسلم البراك الوحيد اللي من نزل انتخابات في 96 من نجح في الانتخابات، كان بداية نزوله 1600 صوت، 99 جاب 3000 صوت، اللي بعدها جاب 5000 صوت، اللي بعدها جاب 8000 صوت، اللي بعدها جاب 14000، اللي بعدها جاب 16. هو الوحيد اللي نزوله في الانتخابات هذول يقيمونه تصاعدي. نعم هذول اللي يقيمونه، ما ننتقد احنا نقول والله مسلم اليوم يعني قاعد يكون من افضل النواب اللي قاعد يمارس دور الرقابي والتشريعي. احنا اذا كان عندنا افغان على مسلم وفي حوادث خلي يطلعون. يعني انت فكرك الان ابو يوسف ان في ناس خصوم مسلم كثير في الكويت ولا لا؟ لا دكتور، في تعليق على موضوع المواطنه. اول شيء المواطنه، يعني يمكن ذكر اخوي ابو يوسف انه لا يوجد تعريف محدد، لكن التعريف شبه اتفاق عليه عند علماء الاجتماع ان المواطنه هي علاقه بين الفرد والدوله، يحدد هذه العلاقه قانون
يربط هذا القانون بين حقوق وواجبات كل طرف، الدولة والفرد. أنا ما أدري يعني طرح موضوع المواطنة كان عندنا مشكلة، يعني لما نتكلم الآن عن مواطنة وفي بعض الكتاب يتكلمون عن موضوع المواطنة كان عندنا مشكلة حقيقية. يعني احنا مرينا بتجربة الغزو وهي يعني أفضل خلينا نقول أفضل مقياس لنا نقيس وحدتنا الوطنية واختبار لما دخل الغزو العراقي مو الغزو الصدامي. الغزو العراقي لما دخل الكويت في 90 ما وجد قبلي أو حضري أو شيعي أو سني واحد يقف معه. فحنا اليوم ليش نشكك؟ يعني هل عندنا مشكلة؟ احنا ما عندنا مشكلة. عندنا بعض الكتاب للأسف، يمكن أنت أبو يوسف تكلمت عن مقالك أولا، يمكن ضايق بعض الإخوان الشيعة. احنا إذا بنعيش في الكويت تحت ظل حضرة صاحب السمو ومع الدستور الكويتي اللي كلنا ارتضيناه، يجب أن لا يتم تفريق بين أي فئة من المجتمع. أنت من ساعة تكلمت أنك أنت ضد هالأمور وقلت الدعية هي يعني كانك تشير إلى أن أنا ولد الدعية مواليد الدعية. لا يعني كأنك تشير على أن الشيعة أنا قصدي مقالك اللي تفضل عنها الأستاذ سالم. يعني أنا بس بذكر بعض الأمور وأعود على مقالتك. أنا أقول أن ما عندنا مشكلة في الوحدة الوطنية ولا عندنا مشكلة في المواطنة. تقول لي واحد له جذور في السعودية، لا، في مواطنة في الكويت. تقول لي واحد له جذور في إيران، عندنا مواطنة في الكويت، ولا عندنا أي مشكلة ولا في حادثة واحدة تقول أن عندنا مجاميع عندها مشكلة في المواطنة. في البعض الكتاب يحاول يثير مثل هالموضوع. يعني البعض للأسف يصور يقول لك أنت مع القبيلة ولا مع الوطن، يعني كأن القبيلة ضد الوطن. الله سبحانه وتعالى يقول وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. يطلع لي واحد مثل كاتب في جريدة القبس يقول لي أطالب الحكومة، عبد اللطيف الدعيج في إحدى مقالات يقول أطالب الحكومة بحذف القبيلة، يعني تشيل الضيف. قريت المقالة. إيه، وتحت كاتب اسمه عبد اللطيف الدعيج. هل يقبل إني أشيل عائلته؟ فالبعض يصور الآن وخوفهم، يمكن هم ترى يعني أنا ما أشكك في نواياهم، يمكن عندهم تخوف أن الناس عندها ولاء للقبيلة أكثر من الوطن. أنا بس بوضح شغلة، يعني سواء قبيلة أو عائلة أو طائفة. البعض يعتقد أن القبيلة لا زالت الآن تدين بالولاء لأمير القبيلة، وأن أمير القبيلة يقول يمين يمين يسار يسار، بينما الواقع لا. أمراء قبائل لهم يعني مكانة اجتماعية وعند قبائلهم، خاضوا الانتخابات وما نجحوا. اليوم أبناء القبائل تجد السلفي، تجد اللي من الإخوان، تجد الليبرالي. فبعض الناس الحكومي بعض الناس يصور أن القبائل في خندق ضد الدولة. لا، هذا الدولة هو عبارة عن شنو؟ الدولة المجتمع عبارة عن شنو؟ عن أفراد وعوائل وقبائل. بعض الكتاب هذا في جانب تكلم عن القبائل، في جانب كذلك الشيعة. يعني أنا قرأت مقالتك على موضوع الشيعة، كأنك تصور أنك تقول ايش تبون الشيعة. يعني أنا أشوف الفئتين ذولي لما نتكلم عن المواطنة، يمكن الفئتين ذولي أكثر الشيعة والقبائل، أكثر الفئتين، أكثر الفئات المجتمع الكويتي اللي يتم ضربهم في مواطنتهم. أنت ذكرت مقال وتكلمت أن ايش تبون بعد جاك، ايش تبوني، كأنه منا يعني هذول الكويتيين. لما تقول ايش تبون بعد صار علي المؤمن رئيس أركان. طريقة كتابتك للمقالة، وفي كتاب آخرين تطلع لنا مثلا، هذا بالنسبة للشيعة مقالتك على الشيعة، تطلع لي مثلا يطلع لي بدر الحميضي بعد السبات العميق ويقول حدثني أحد من كتب الدستور أن لو كنا نعلم أن التركيبة السكانية سوف تتغير ما حطينا الدستور. شو أقصد؟ أنا معك في ناقل الكفر ليس بكافر، بس ليش يا بدر الحميضي قاعد تصرح فيها الآن؟ نبيل العنجري بعد ما هدت أمور المشكلة اللي صارت في الفترة السابقة تبي تجدد هالموضوع. في الأسبوع الماضي كتبت مقالة تقول الجويهل لامسه ما في قلوبنا. منو قلوب منو؟ فأنا قاعد أشوف يعني في ناس الجويهل نعم في مقال كتبت في استراحة لها في الأسبوع الماضي، كتبت الجويهل لامسه ما في قلوبنا. من هذه؟ نبيل العنجري. فبالتالي هناك ناس يحاولون إثارة مثل هذه الأمور لضرب أبناء القبائل، لكن أنا أتكلم بشكل عام. أنت ما عندك مشكلة في أن أبناء الطائفة الشيعية وأبناء القبائل مواطنين؟ يعني شوف أنا بقول لك شغله، يعني حقوق وواجبات. أنا بتكلم بس يعني باختصار. يعني صدقني السنة والشيعة في الكويت أنا أشبههم مثل الشيعة والسنة في الكويت، أشبههم طلال الفهد ومرزوق الغانم. أنت أبو يوسف عرباوي ولا قدساوي؟
انا قد ساوي قدساوي، انا عرباوي مثلا، انا قدساوي لا يزعلون المشاهدين. هل الان الخلاف واضح بين طلال فهد ومرزوق الغانم؟ هل الجمهور العربي والجمهور القادسيه بينهم خلاف؟ طبعا ما بينهم خلاف، ما بينهم خلاف، بالعكس تلقاهم اخوان، هذا يشجع العربي هذا يشجع القادسيه. جمهور القادسيه ما يحب جمهور الكويت. بس انا قدساوي انا معي كاتب سمع نزان، بس بكمل بس الجزئيه بس. فخلاف الشيعة والسنة في الكويت اللي يحاولوا يصورون، ترى ما عندنا خلاف، بالعكس قاعد انت عايش ربعنا شيعة والشيعة ربعهم سنة، القبائل والحضر، بس في البعض من الكتاب قاعد يروج هذه الامور لحاجة في نفسه، الطعن في الشيعة والطعن في القبائل والطعن في مواطنتهم علشان يعرف يعني كاتب مغمور شلون تبطل يعني يوصل حق الجمهور. انا شوف انت كاتب مغمور، بدر حميدي مغمور، نبيل العنجلي مغموره، القلاب مغمور، انا اتكلم عن اسماء محمد يوسف المليفي مغمور، اتكلم عن ناس واجد قاعد يكتبون مقالات لضرب الوحده الوطنيه،